السلام عليكم، كي دايرين؟ صافا مزيان بخير. كنتمنى من الله عز وجل انكم تكونوا بصحه جيده. كنعتذر لكم الخوت على انني عطلت التصحيح ديال لا كوريكسيون ديال الكويز 4. راه ماشي الخطر، وانما انه شاءت الاقدار الالهيه انه نمرض. دونك رغم ذلك المرض ولكن كما وعدتكم انني غندير لا كوريكسيون. بالفعل راني دابا غندير لكم لا كوريكسيون باش ان شاء الله باذن الله تعالى دوزوا الكويز وتهنوا منه وتفرغوا لدوك الامتحانات، بما انه تحطوا الامتحانات ان شاء الله 27 28 غادو في الامتحانات. دونك الخدمه الخوت كما كتشوفوا معايا انه فايت دوزت واحد المره الاولى دوزت في 26 نوفمبر، يعني 26 شهر 11 جبت 13 33. دونك 13 33 اغلبيه ديال الاخوان ما غاديش يرضى بها. دونك اليوم 15 12، يعني كنت مريض في هاد المدة هادي كامل تقريبا، كنت مريض ولكن ولله الحمد. دابا بخير. دابا جيت باش ندير لكم لا كوريكسيون كما وعدتكم باش نتوما تهناو من هاد الدرس هادي. دونك ندوزو للشرح، ولكن قبل ما ندوزو للشرح الاخوان، الا كنتي يعني اللي كيشوفونا دابا، الا كنتي اول مره كتشوفنا ولا كتابع لاشين ديالي، ما تنساش انك دير سبسكرايب وزر الاعجاب اللاشين باش ان شاء الله نمشيو فسميتو في واحد الطريق اللي هو اللي كيفرح. نمشيو بواحد الطريق اللي كيفرح باش ديما نجيبو لكم الجديد والجديد ان شاء الله. دابا ندوزو لا كوريكسيون. رغم ذلك انه هاد الكويزات والخوت راه ما غاديش ياخد منك والو 15 دقيقه، ماشي شي حاجه. دونك لي كيستيون يعني هي هذه اللي كان هاد لي كيستيون كامل اللي كتشوفوا الخوت راه درت ليها بوليكوب فسميتو عندي في الوراق هنا. الا كتسمعوا الوراق يعني دونك راه درت يعني نوطيت هادشي كامل. تي بار غدير فغي هنا في هادي ديكومبوزي غدير فيها اناليز. عفوا الخوت راه مريض شويه، ولكن سمحوا لي يكون الصوت مزعج نوعا ما لانني مريض. هنا دي فوند غتكون ارغيومونتي. دونك هذه الاخرى شنو بقى فيها؟ في remarque mettre en relief. donc غنديرو فيها faire jet relevé. ايه كذاك. présenter une réponse jet rédigé. retrouver des informations jet repérées. donc مزيان très bien. donc هنا الخوت les questions qui fixent les critères de un travail donné. donc les questions فين جات les questions؟ درناها في لي فيكس، يعني غتكون في كريتيري. هنا لي كيستيون فونكسيون اتونسيون كويداج كومبورتمونتال، يعني لو كون لي كيستيون لي كونسيك نبدات لها. دونك تري بيان. هنا الخوت 5. هنا comparer les courbes représentatives de 5. donc غتجي في la présentation comparer les courbes. comparer par exemple la présentation tracé غتكون tracé فين غتكون عفوا. دونك هنا قلبتو هنا donc définir غتكون فيها explication. مزيان explication غتكون هنا وهذه هنا. دونك هكا كما قلت
comparer هنا مزيان. دونك هنايا الخوت دوبسيرفاسيون، هنا غتكون فيه بريزونطاسيون، وهنا غتكون فيه دوبسيرفاسيون بريزونطاسيون اكسبليكاسيون. نشوف واش هي هادي اكسبليكاسيون، هي الاخرى كتبعها اوبزيرفاسيون، كتبعها هنا اوبزيرفاسيون، وهنا كتبعها بريزونطاسيون. تري بيان. دونك هنا لي مو غتكون في لا سيليكسيون، لي مو دو لا ليست غتكون في لا سيليكسيون. après avoir occupé après avoir غتكون في remplacement. دونك هذيك الاخرى بقات لا بريزونطاسيون. مزيان. هنا دونك كيقول لك هنا اسكو دونك هذا question fermée. هنا on utilise les connaissances composées que le type d'explique que le type d'activité de l'attente utiliser le verbe consigne déduire déduire d'explication bien ordonner مزيان. ordonner كاينه في كلاسمون. مزيان. دونك هنا هنا الخوت غيكون جو بونس كو غيكون في سميتو l'imparfait. D'accord. Non, on peut le passer simple à fois. Passer. Non, je vais passer une ficture. Comme je pense, je trouve l'impératif l'impératif donc vrai la main expliquer نفس الاسئله الخط. دونك غير كيتعاودوا. دونك هادشي كامل راه سي فاسيل. دونك غير الا ما بغيتيش تجيب النقطه ديالك وصافي. غندوزو نشوفو شحال جبت. دونك واخا كيك راه ما بريباريتش مزيان لهاد الكويز الخوت، غتسمحوا ليا مزيان حيت كنت مريض. دونك غنشوفو النقطه ديالنا كيفاش غتكون، واش غتحسن ولا لا. المهم نشوفو شحال جبنا 15-33 الخوت. دونك رغم ذلك انه جبت 15-33 على 20 في هذا الكويز. دونك الخوت اللي بريبارا مزيان ولا شي حاجه راه يمكن ليه انه يجيب كثر من 15-33. انا ما غاديش نكذب عليكم. دونك هادشي اللي كنت مريض، دونك هادشي علاش بريباريت، وراه كما كتشوفوا راني دوزت حداكم، ما خبيت عليكم والو. دونك الخوت الى عجبكم الفيديو
ولا بغيتوني نستمر معكم ان شاء الله بإذن تعالى، ما تنساوش يزير سبسكرايب وزر الاعجاب لهذا الفيديو واللاشين. وما بقى لي دابا نقول لكم غير استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.